رياضي لا يشق له غبار، وحاصل على أحزمة في رياضة الجودو، يرفع الأثقال ويلعب الهوكي وينتصر. وهنا يظهر عاري الصدر في أبرد منطقة في العالم ليمارس هواية صيد الأسماك. مغن بارع وصياد ماهر، تارة يحلق جوا لإنقاذ طيور مهددة بالانقراض، وتارة يصطاد النمور. عسكري يمشي بخطوات ثابتة، ويده التي لا يحركها تخفي الكثير من الأسرار. دبلوماسي ضليع وسياسي متمرس، ولا يخلو من بعض الخباثة. هنا جاء بمترجمة فاتنة لتغوي ترامب وتلهيه، وهنا يسمح لكلب أسود باقتحام حديث أنجيلا ميركل ليحرجها، وهي المعروفة حول العالم بمعاناتها من رهاب الكلاب. يحرج الرؤساء وقد يوبخهم: إن تابعت بهذه النبرة فسأسحقك. كلمات قالها بوتين عام 2007 لساركوزي. حيل ومواهب مزعومة لا تحتاج إلى تفسيرات، بل يلجأ إليها القيصر الروسي في حربه الدبلوماسية السلمية. لكن هناك شيئا لا يقال، وإن صور لا يفهم لدى الكثيرين: إنها لغة الجسد. ف80% من رسالاتنا تصل للآخرين عبر الحركات والإيماء، و20% فقط مهمة تتولاها الكلمات. فإلى ماذا تفضي حركات جسد بوتين؟ ومتى تعلم مهارة التحكم بحركاته؟ إليكم التفاصيل. في عام 1991 دعي الخبير الأسترالي ألين بيس، الحاصل على لقب سيد لغة الجسد، إلى الكرملين. كانت مهمة ألين الإشراف على ورشة بحث للسياسيين الروس بمن فيهم بوتين، الذي كان عمره حينئذ 39 عاما، وهو ضابط سابق في المخابرات السوفيتية. كان عدد المتدربين 7، وكانوا جميعهم يحملون المسدسات، وهو ما كان أمرا غريبا لدى ألين، الذي علمهم كيف يبدو المرء ودودا على شاشة التلفاز. يقول ألين: عندما دخل بوتين إلى الغرفة هدأ الجميع، لأن العاملين في المخابرات لهم مواهبهم واستعداداتهم. وكان أول شيء علمه لبوتين هو كيفية التخلص من التعابير العدوانية والتخلص من القبضات المغلقة وتلويح الأيدي. فالأفضل أن تكون الأيدي مفتوحة على شكل يعرف باسم البرج المرتفع، وكلاهما يمنح المرء الثقة. وبحسب ألين كان بوتين الذي عمل في حينه مساعدا لمحافظ بطرسبورغ ذكيا جدا ومقتدرا. بالإضافة لأسلوب البرج المرتفع، يقول ألين أن بوتين لديه قاعدة ذهبية يستخدمها مع قادة العالم، وهي هز الرأس مع الشخص الذي يتحدث معه. فقد أظهرت الأبحاث أنه عندما تهز رأسك 3 مرات متعاقبة أمام الشخص الذي يتحدث معك، فإنك تجبره على الاستمرار في الحديث. أما عن سر مشيته، والتي تسمى بمشية الرامي، التي يحرك من خلالها ذراعه اليسرى ويجمد اليمنى بشكل شبه كامل، حاول فريق من أطباء الأعصاب تفسيرها، ونشروا دراستهم في مجلة بريطانية. في بادئ الأمر اعتقد الأطباء أن بوتين يعاني من مرض باركنسون، إلا أنهم استبعدوا الفرضية في ظل غياب أعراض أخرى مثل ارتجاف اليدين. وأعادوا أصل هذه المشية إلى التدريبات التي خضع إليها في الاستخبارات الروسية، وذلك للحفاظ على وضعية اليد اليمنى بشكل ملاصق للصدر خلال المشي، بما يتيح له سحب مسدسه من خصره خلال جزء من الثانية في حال ظهر عدو أمامه. ولأهمية حركات الجسد في الإفصاح عما يخفيه الإنسان، فقد أنفقت وزارة الدفاع الأمريكية أكثر من 300 ألف دولار على أبحاث دراسة لغة الجسد وأنماط الحركة لزعماء العالم، وكان في مقدمتهم بوتين. رغم أهمية التقارير التي توصلت إليها وزارة الدفاع، إلا أنها لم تلقى اهتماما كبيرا. تشير تلك التقارير وبناء على دراسة حركات بوتين أن هناك احتمالية بقيام بوتين بحروب في المستقبل لإعادة الأمجاد السوفيتية. رغم سرية هذه الدراسة، إلا أن المسؤولة عنها والباحثة في كلية الحرب البحرية بريندا كونورز نشرت في عام 2004 مقالا بدورية بروفيدنس تقول فيه
أن حركات بوتين تظهر رجلا يصارع للمضي قدما، وضعفا يبرهن على أنه سيشكل عائقا أمام كل من زعامته ومستقبل روسيا. وبعد دراسة بصمة حركة بوتين تقول الباحثة إن عدم قدرة بوتين على دمج الحركة يثير عقبات أمام ممارساته المعقدة للسلطة. أما عن اهتماماته بالجودو تظهره منافسا يحاول التقدم، لكن نمط حركته يسبب نوعا من البطء، وهذا ما يمكن تفسيره برغبة بوتين بالنهوض بروسيا في الوقت الذي لا يزال متشبثا بالماضي السوفيتي، وهذا ما يفسر الحرب الروسية الأوكرانية ومن قبلها حرب أوسيتا الجنوبية عام 2008 بين روسيا وجورجيا. فهل سيكون هناك المزيد من الحروب التي سيقوم بها بوتين مستقبلا؟ أخبرنا رأيك في التعليقات.